سلام، لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا على خير. دونك هذا هو الفيديو الثاني اللي هو التتمه ديال الفيديو الاول اللي درنا فيه تحضيرات ديال رمضان، اللي كان فيه لانام ديال الدجاج وبريوات ديال الكفته. ودابا غادي نديرو بسطلات صغار معمرين بالحوت. الا بغيتو بيان سور تشوفوا الفيديو الاول غادي تلقاو لو لين ديالو لتحت. بلا ما نكثر عليكم الهضره غادي ندوزو للمقادير. هنا بالنسبه للحشوه الثالثه واللي غندير بهم بسطيلات صغار غادي يكونوا دابا ديال الحوت. هنا درت الكريفات تقريبا واحد نص كيلو ديال القمرون. نتوما ديروا اي حوت بغيتو، الفرخ ولا الكالامار سيبيا اللي بغيتو. غادي ندير معاهم لي شامبينيون فخي. هو من الاحسن انهم يكونوا فخي على دوك اللي معلبين. هذا تيكون بنين وتيعطي حتى واحد البنه زوينه في هذه الحشوه. هذه احسن من الاخر اللي تيكون ديال العلب، ولكن المهم وبامكانه انهم حتى هما ديروا ماشي مشكل. غادي ندير معاه لي زيبينار كيطلقوا مذاق توا زوين في هذه الحشوه. المهم شوف هادو غير جربوهم باين لكم مغمضين. هذه الحشوه هذه غادي ندير شويه ديال الطون. هنايا غير شويه اللي بقى لي من دوك الحشوات الاخرين ديال الربيع معدنوس والقزبر، حيت ديجا غندير لي زيبينار. هنايا درت غير شويه ديال الزيتون، ما بغيتش نكتر، ولكن درت القشور ديال الحامض مسير. هنايا عندي شويه ديال العطريه مشات ليا، العطريه ديال البسطيله ديال الحوت حتى هما تيزيدوا هكا بنه فيها. وعندي هنايا القشور ديال الكروفيت. هذوك القشور اللي تنقيو الكروفيت مطحونين بودر، تقدروا تصاوبوهم هكا ديروهم في الفران ومن بعد طحنوهم. ولكن انا تنشريهم بحال هكا طالين، هو راه غير عكز وصافي. وبالنسبه للعطريه راه غنحتاج بزاف البودغ، ثومه بودغ، بزار، هنايا عندي تحميره وملحه. يعني هادشي اللي غادي وغنبدا بالشامبينيون هو الاول اللي غادي نشحر. يعني خصني نقيه، غادي نحيد له الساق ديالو كما تتشوفوا. كنحيد له ديك واحد الجلده الفوقانيه اللي تتكون عنده، يعني ما كنغسلو ما والو، نحيدها له هكاك بالموس. ومن بعد غادي ناخد بابي وغادي نمسحو هكا الا كانت فيه غير شي غبره ولا شي حاجه، وغادي نقطعو قطع ما بيهاش، يعني تكون هكايا سميكه شويه، ما ديروش رقيق بزاف حيت هو دغيا كيطيح. شامبينيون بحال لي زيبينار، يعني ما كيبقاش شاد فراسو، غير تديروه هكا في المقله تيطيح. غادي ندير شويه ديال الزبده، واحد المعلقه صغيره، وغادي نديرو فيها لي شامبينيون باش يطيبوا. غادي ندير معاهم غير شويه ديال الملحه وشويه ديال البزار، وغادي نخليهم يطيحوا بين ما قطعت لي زيبينار اللي غادي نزيدهم عليه. وبالنسبه لي زيبينار غادي نقطعهم عادي، غير هو ما نقطعوهمش هكايا ركاك بزاف يعني بحال الربيع. يعني غنخليهم غلاد شويه حتى هما اصلا تيطيحوا وتيوليو غير شويه. يعني الا قطعتوهم رقيق بزاف يعني غيبقاو ما باينينش كاع. يعني غادي نقطعهم على هذا الشكل وغادي نضيفهم نيشان لداك الشامبينيون. وملي كيطيبوا كما تتشوفوا غادي نحيدهم، وفي نفس المقله غادي نطيب الكروفات اللي غادي ندير معاه حتى هويا معلقه ديال الزبده. غادي نديرو يطيب، غادي نجهد البوطه، يعني اون فوا نديرو غادي نجهد البوطه باش ما يطلقليش الماء، يعني باش يبقى ناشف. ندير معاه شويه ديال الملحه، شويه ديال البزار، شويه ديال الثومه غبره ولا بودغ. انا نسيتها يعني ضفتها حتى الاخر. وكما قلت لكم نجهد عليه العافيه. ديما كروفيت ملي ديروه يطيب تجهدوا عليه العافيه باش ما يطلقش لكم الماء. وداك الماء ملي كيطلقوا يعني كيجي صعيب باش انكم تنشفوا ولا تبقاو هكايا شالين عليه. يعني كما غادي تشوفوا معايا هنايا ما فيهش الماء نهائيا، يعني هكايا كضمنوا 100% ما غاديش تقطع لكم حتى الورقه. ملي طاب لي الكروفيت كما تتشوفوا صافي غادي نطفي عليه وغادي ندوز نوجد الشعريه اللي سلقتها في الماء طايب. انا بالنسبه لهاد الحشوه هذه ديال الحوت، الشعريه ملي تتكون باقا في الماء طايب تندير ليها شويه ديال الصوجه، واحد شويه معلقه صغيره، وشويه ديال الملحه، يعني بحال هكا بحال اللي تتنسم هاد الشعريه. وغادي نضيف ليها دابا داك باقي المكونات اللي وجدتهم.
غادي نضيف دوك لي زيبينار مع الشامبينيون. غادي نضيف الكريفات، الطون، هداك شويه ديال القزبر ومعدنوس اللي بقى لي من دوك جوج حشوات اللي درنا في الاول، الزيتون والحامض مسير. غادي ندير شويه ديال لي زيبيس ولا العطريه ديال بسطيله ديال الحوت اللي قلت لكم في الاول، وواحد المعلقه ديال ديك البودغ ديال الكريفات ما نساوهاش. غادي ندير شويه ديال التحميره، وبيان سور على حساب كل واحد، يعني انا تنبغيها تجي هكا محمره ما تجيش بيضه، ولكن عادي يعني القدر الكافي وصافي. وشويه ديال صوص صوجا حتى هي ما نساوهاش، تقريبا واحد المعلقه كبيره. ومن بعد كنخلط كاع المكونات، نخلطهم مزيان مع بعضهم ونشوف ندوق. الا كانت ناقصه ملح نزيد، كانت بان لي اللون ماشي هو داك نقدر نزيد هكايا شويه تحميره. هنا انا ما درتش هريسه، اللي تيبغيها يديرها يعني تقريبا حتى المعلقه صغيره يديرها. يعني اللي كيبغي الحار، انا ما نكذبش لكم ما كنبغيش، وتا الدار ما تيبغيوش ما تنديروش. يعني غادي نخلط مزيان مزيان ونشوف اشنو ناقصها اشنو ما ناقصهاش، ومن بعد غادي نزيد ليها الفرomاج كما تتشوفوا. حتى هي حتى هاد الحشوه ديالي بحال الحشوات الاولين غندير ليها الفرماج، وغادي نبدا صافي نشكل البسطيلات الصغار. بالنسبه للورقه انا خدمت بالورقه الصغيره، كيف ما درت في الحشوات الاخرين. هنا تقريبا كفاتني هاد الحشوه نص كيلو ديال ورقه صغيره، حيدت ليها الحاشيات ديالها بالمقاس بحال هكا، وغادي نبدا ندير بسطيلات ديالي. هنايا خديت غلاقه ديال واحد القرعه، يعني اي غلاقه نتوما بغيتو، يعني تتعاون باش كيجيوكم قد في القياس، كتجيش بسطيله كبيره بسطيله صغيره. حتى هي غادي ندهنها بشويه ديال الزبده وشويه الزيت مع شويه ديال التحميره. ندير في داك في الوسط ديال ديك الغلاقه، ندير شويه ديال الحشوه، يعني ندير كميه اللي هي يا هاديك تقريبا ما بزاف ما شويه، باش ما تجينيش عاوتاني هكا خاويه. يعني حتى نعمر ديك هذيك الغلاقه، هي تتعاوني او ميم طون كما قلنا باش يجيو قد وباش عاوتاني حتى العماره يعني ما تجيش ناقصه بزاف. غادي نكمل على هذا الشكل، وغادي نجمع دوك الحاشيات الجوانب ديال الورقه كما تتشوفوا، يعني سهله دغيا تيتجمعوا وبسهوله تتحيد من الغلاقه كما تتشوفوا. تيجي شكل ديالها زوين وتيجي مقاد وبلا ما نضربوا لا تماره لا والو. يعني هاد الطريقه ديال الغلاقه سهله بزاف. هنايا درت الورقه هي الاولى، دهنتها بالزبده والزيت وداك التحميره، وهاد غادي ندير تحت منها الغلاقه وغادي نخدم بها. هي راه بحال هادي جاتني اسهل مع ديك الغلاقه تبقى تحرك، يعني بحال هكا احسن. وكما قلت لكم يعني نفس الطريقه ندير الحشوه الكافيه ونجمع الجوانب ديال الورقه ونخرجها ونحطها على جنب. غادي نكمل على هاد الطريقه هذه حتى نسالي الحشوه ديالي كامله. من بعد ما ساليت البسطيلات كاملين، وقبل ما نديرهم في البواطه اللي غادي نخزنهم فيها كما قلنا في الفيديو الاول، غادي نديرهم في واحد البلاطو ولا صينيه نستفهم فيها وندخلهم الكونجيلاتور بعدا حتى يجمدوا مزيان، يعني يقبطوا في راسهم مزيان. هاد نقدروا ديك الساعه نديروهم في البواطه. نفس العمليه اللي درنا في الاول، يعني نديروا الكميه الاولى، نديروا الفيلم اليمونتير، نزيدوا الفيلم اليمونتير تنساليو، نشدوا على ديك البواطه ونديروهم في الكونجيلاتور بحال هكا، ما تخافوش منهم. وهنا غادي يكون نهايه الفيديو، كنتمنى انه يكون عجبكم، نتمنى تجربوا هاد البسيطلات هادو. شكرا لكم بزاف ومبروك عواشركم، السلام عليكم.